وإذا عدا عاد على أرض الحمى فهم الرجال الصامدون، وهم الذين عن الحياض يدافعون. هذه جنين، أحلى جنين، هذه جنين وبها مخيم لاجئين. لا، بل إننا قلنا وما زلنا نقول فيها مخيم عائدين. كانت جنين من المخيم والمخيم من جنين جسدا، تداخل بعضه في بعضه عبر السنين، وأصابها ما قد أصاب الضفة الغراء من كيد متين، لكنها ظلت تقاوم لا تهين. وإذا سمعت بأنها هدأت فلا تغتر، إن بقلبها جرح بسيط وإرادة الإيمان يدعمها اليقين. فجنين مثل البحر، إن هدأت سيعلو موجها لو بعد حين. أحلى جنين، أحلى جنين، نقشت على التاريخ أروع صفحة للدارسين. واستغرب الأعداء قبل الأهل موقفها وظلوا حائرين، فمن يجيب السائلين؟ جاء العدا بالطائرات وبكل أنواع القذائف يقصفون، لم يتركوا بيتا على سكانه بمخيم للعائدين. أرتال دباباتهم عجزت مرارا وجنودهم يتساقطون، كم فرقة من جيشهم وبكل ما ملكوا من التدمير راحوا يخطفون، يدمرون ويجرفون ويصرخون على الرجال ليرفعوا رايات من يستسلمون. خابت ظنون المعتدين، لم ترفع الرايات بيضاء على أرض جنين. أحلى جنين، جن العدو فراح يقصف كل من يتحركون، قصف الصغار مع النساء مع الشيوخ العاجزين حتى جموع المسعفين. قد كان هذا في جنين، كانت هنالك في المخيم ثلة لا تستكين، لم يبلغوا الآلاف في تعدادهم، كلا وما بلغوا المئين، بضع من العشرات كانوا، ربما 50 أو 60 أو 70، كانوا كأشجار الصنوبر واقفين منارة تهدي السفين، ولآخر الطلقات ظلوا صامدين، ولآخر الطلقات ظلوا صامدين. كانوا هنالك في جنين، لم يبق غير حجارة أو بعض أشلاء الضحايا السابقين، فتناولوها يصفعون بها وجوه الغاصبين. كانوا هنالك في جنين، ظلوا هنالك في جنين، أحياء عند الله نحسبهم، هنالك خالدين. بجوارهم ظلت جنين إذ قلدوها خير أوسمة لدى المتوسمين. ولأجل ذكراهم ومن أجل جنين سنقولها ونعيدها، أحلى جنين، أحلى جنين، أحلى المدائن في ربوع الأرض قاطبة جنين. لا شيء في الدنيا يماثل ما تمثله جنين. عنوان عزة أمة أنت وتغراء على كل جبين، من أجل ذلك يا جنين سنظل نشدوها على مر السنين. أحلى جنين، أحلى جنين، أحلى جنين. هموما في الفؤاد لها دبيب، وصل حبلي بحبل رضاك وانظر إلي وتب علي عسى أتوب، وراعي حمايتي وتول نصري وشد عراي إن عرت الخطوب، وألهمني لذكرك طول عمري فإن بذكرك الدنيا تطيب.